حبايبي اليوم طبختنا الكوسة المحشي والباذنجان. هلا رح نحفرهم. تمام حبايبي، هلا بعد ما حفرنا الكوسة وغسلناها حنضيف تتبيلتها. حطينا شي نص كيلو لحمة هون. هلا حبايبي رح نضيف البهارات على تتبيلة الرز، على تتبيلة اللحمة اللي بدنا نحشيها كوسة محشية، قرفة ناعمة، عصفر وسبع بهار وفلفل وكمون وسمن، كمان رح نضيف ملعقتين سمنة عربية طبعا، وزنجبيل. هلا رح نخلطهم سوا كلياتهم ورح نحشيهم بالكوسة. عنا كوسة وباذنجان، حشيت بس فليفتين يعني للتدويق لانه زاد عندي كمية حشوة. رح نكمل حشيهم للاخير ورح نضيف للمرقة تبعت الكوسة والمحشي، رح نضيف مع المرقة توم. دقينا توم كتير منيح ورح نضيف توم مع المي اللي رح نضيفها، وملعقتين دبس بندورة من هي.